السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشيني كتير والله. عندي فيديو النهاردة حلو قوي قوي، ان شاء الله هينال رضا حضراتكم. عندنا النهاردة هنعمل حمام، والاوردر ده كان طالع لناس اول مرة يتعاملوا معايا. ان شاء الله ما تكونش اخر مرة. عايزة بقى قلت وانا بشتغل كده الاوردر بتاعي اوريه لبنوتاتي وحبايبي، زي ما البنات واقفين جنب مني وبيشوفوني انا بعمله ازاي. قلت كمان اوريه لبناتي اللي مش موجودين معايا في البيت، علشان خاطر لو في عروسة بنوتة حلوة امورة كده عايزة تعمل جوز حمام هي وزوجها، تقدر تعمله بمنتهى السهولة، ما يكونش فيها عندها اي حاجة في الصعوبة بتاعة الحمام. الحمام ما فيش اجمل منه ولا احلى منه. وسهل جدا، ما فيهوش اي صعوبة. يلا نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. انت النهارده يا حبيبه جايبانا الحمام الامور الحلو ده منين؟ انا هقول لكم. انا في حد بتعامل معاه، بتاع الفراخ اللي انا بجيب منه الفراخ، ولما بيكون عندي اوردر قبليها ب3 ايام بوصيه واقول له خلي بالك عشان ده خارج لزباين، ولازم تجيب لي حاجه نظيفه وتكون كويسه، وكمان ما يكونش فيها بعد التنظيف الشعر الصغير اللي بنلاقيه ده، علشان خاطر يبقى الحاجه شكلها حلو وجميل. انا بنضف او كل حاجه، بس برضو الشعر ده انا مش بحبه، او بحبش الحمامية اللي هي تكون تحس ان هي مجدرة، او لون جلدها كده في حاجات تحس ان هي شكله مش حلو. اكتر حاجة بوصي عليها ان انت تجيب لي الحمام نضيف ما يكونش فيه اي حاجة خالص. طبعا هنا انا بستغنى عن راس الحمامة، انا ما بستعملهاش. هو بيجيبها زي ما هي كده، انا بقطعها وبشيلها خالص علشان خاطر مش بحبها. الحمام بتاعك اخر العنقود او اخر الرقبة بتاعته. ما باجي انزله في الشوربة بيتقفل زي الممبار كده، فملهاش لازمة الراس. اولا شكلها مش حلو، وثانيا مش بفضلها يعني. انا بشوف عند ناس بتاع كبابجيه بيلاقيه معلق الحمامه براسها، انا ما بحبش كده. تمام. هنبدا هنا مع بعضينا ونجيب طبق بحط فيه معلقتين ملح، واجيب فيه ليمونتين حلوين. انا ما كانش عندي ليمون صغير، كان عندي ليمون كبير، حطيت نص واحده كبيره كده. وابتديت ان انا اخش بقى على تنظيف الحمام. هنا بقى عايزه اقول لكم انا كنت بعمل محاضره. يعني ايه بتعملي محاضره؟ انا موقفه ال3 بنات وبوريهم انا بعمل ايه. بقول لها تخلي بالك من الحواصله بتاعه الحمامه، لان هي ديت الموضوع كله، او اللعب كله في المكان ده. فلازم المكان ده تحافظي عليه وتخليه سليم، ما يكونش فيه اي حاجه. بتعملي ايه؟ بتوسعي كده بالميه وتقومي مدخله صباعك جوه وتسلكي الجلد من على الرقبه، وتبتدي ان انت في بيبقى اللي هو الخرطوم بتاع الرقبه ده. ساعات في بتوع حمام مش بيطلعوهولي، باجي اقلب الزور او اقلب الجلدة بتاعت الرقبة بلاقيها موجود. بس الحمد لله. من الفيديو ده بشكرك يا محمود، وبقول لك عشان عارفة ان هو بيتفرج عليا، بقول لك شكرا وتسلم ايدك. الحمام كان جاي زي الفل. بس زعلت ان في حمامية واحدة طلعت رقبتها مقطوعة، بس انا عالجتها، عملت لها عملية جراحية وظبطتها على الاخر. دلوقتي هتشوفوها معايا انا عملت فيها ايه. هنا بقى ماسكة الحمام، واقفين بقى هم ورا مني. انا انتوا عارفين مطبخي صغير، فما ينفعش حد جنب مني، لان انا على الحيطه جنبي والرخامه الناحيه التانية دوبك. انا واقفه حشره نفسي كده بالعافيه. فانا واقفه، واحده بتصورني من ورا واقفه ورا ظهري، والاتنين التانيين واقفين. وانا بقى بشرح لهم ايه اللي بيحصل وايه اللي بيتعمل. بقول لها انت بتعاملي الحمامية زيها زي البيبي الصغنون اللي لسه مولود. بتمسكي تحت بطاطه كده، طبعا بتحطي له زيت وبتحطي له. هنا بقى كنت بقول لولاء قربت التليفون عشان اوريكي انا بطلع ايه من الرقبة. وفي نفس الوقت لازم تكون سليمة. انت بتشتغلي بصباعك وبتلمي الجلدة كلها لتحت كده، او الرقبة كلها لتحت، وبتاخدي كل الحاجات اللي مش موجودة فيها مرغوب فيها، بنشيلها وبننضف اهو بصباعي بوسع كده، علشان خاطر لو في اي حاجة اطلعها اهو زي ما انتم شايفين كده. والله انا بشرح لكم زي الكلام اللي انا بقوله لكم دلوقتي ده، هو ده اللي انا بقوله فعلا في الفيديو.
وانا بتكلم عليه. فهم بيقولوا لي يعني انت بتتكلمي؟ قلت لهم اه، انا بتكلم عشان نفس الكلام اللي انا بقوله بعد ما باجي اسجل صوت على الفيديو هو نفس الكلام بقول لكم، زي ما بقول لاخواتكم البنوتات الحلوين اللي بيتفرجوا عليا وعلي يعني بيسمعوني وبيتفرجوا عليا، فبعرفهم ان انا كمان بقول لكم نفس الكلام. بصي بمسكها كده وبرفع، بشيل تحت بطاطها وبحاول ان انا اطلع كل اي شعرايه موجوده، اي حاجه، بس بفضل الله الحمد لله الله اكبر بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. ربنا يا ربي يعني هم اتكلوا الله اكبر وجاني الرد عليهم كمان. فطول ما انا واقفه بقول بسم الله ما شاء الله اللهم زد وبارك، ربنا يعني يروحوا لاصحابهم بالف هنا وشفا. هنا بقى بقول لها بصي يا ولا، انا بدخل صباعيني الاتنين كده اكني بعمل قيصريه بالظبط. بصي بعمل ازاي؟ بجيب لان في الفشش بتاعت اللي بنلاقيها زي الفرخه كده عند الوراك بتبقى ساعات برضو مش بيطلعوها، فلازم اتاكد كويس ان هي مش موجوده. وبالراحه بقى يعني اكنك بتحسسي بالراحه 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 علشان خاطر تطلعي كل حاجه وتبتدي بقى. دي مش الخلاصه، لا ده الميه دي اللي هننقع بيها، ده بعد النقع بقى هوريكوا كان طالع منها ايه. وشطفت تاني وابتديت ان انا آه اشطف مرة واتنين وتلاتة. بلاش تحطي خل، اوعي تحطي خل وما تزوديش ملح كتير. انا عندي تحطي لك ليمونتين محترمين وما تزوديش في الملح لان الحمام بيشد. فانت مش محتاجة تزودي التسوية بتاعته على النار كتير، انت عايزة التسوية المعقولة. فلما هتحطي ملح هيشد معاكي، فبلاش تحطي ملح، ولو حطيتي حطي ملح قليل. لان كده كده احنا قبل ما بتيجي يعني انا كنت حطاه على اسمها إيه؟ البلانشا. انا كنت دعكاه من جوه بايدي بملح، فخلاص المية مش محتاجة ان انا احط فيها ملح. ليه؟ نزلت لي كل اللي انا محتاجاه وكل اللي انا عايزاه من الدم ومن الفضلات اللي موجودة جوه، فانا مش محتاجة ان انا احط تاني، كفاية عليا الليمون. هنا بقى مسكت بصلتين محترمين كده وابتديت ان انا ادبلهم شويه بملح وفلفل على النار، اي ماده دهنيه انت حباها. بس بقى عايزه تظبطي الحمام وتخلي دماغك في العلالي، اديله سمنه بلدي. حطي سمنه بلدي محترمه كده وابتدي ان انت تحطي الفريك بتاعك. الفريك ده انا كنت جايبه فريك وكنت منضفاه ومنقيه كويس. خلي بالك الفريك ساعات بيبقى فيه زلط صغنن كده ممكن يقرقش تحت السنان، وما احبش ان انت تكوني عامله شغل او مطلعه شغل وحد يجي يعيب عليكي ويقولك في حاجه. لازم تنقي حاجتك كويس جدا جدا جدا. تمام. فضلت اقلب بقى زي ما انتوا شايفين كده في البصلايه، ودلوقتي هبتدي ان انا احط الفريك بتاعي. انا المفروض في المرحله دي خلوكوا واحده واحده معايا ان انا بعد ما بدبل البصلايه ببتدي احط الكبد والقوانص. انا منضفاها مقطعاها قطع صغيره، المفروض انا احطها على البصلايه. طب انتي ما حطيتهاش ليه يا حبيبه؟ هقول لكم ما حطيتهاش ليه. كان في جيش ورا مني واقف بيحبوا ياخدوا كل واحد معلقتين فريك، وهم مش بيحبوا الحمام ومش بيحبوا القناصة والكبدة بتاعت الحمام. تمام يا حبيبة. فأنا دلوقتي هخلص الفريك وهقول لكم أنا عملت الكبدة ازاي، وبعد ما خلصتها حطيتها على باقي الفريك اللي أنا هحشي بيه. اهو بصوا، جبت حلة صغنونة وخدت معلقة من البصل والبهارات اللي أنا حطاها على البصلاية. انا ما بحطش بهارات كتير، انا بحط فلفل اسود وملح وشوية اسمها ايه، قرفة صغنونة بس فقط لا غير. عندك توابل 7 بهارات حطي، عندك رشة جوز الطيب حطي، مش عندك ما تحطيش. مش حاجة زيادة. الأساسي عندك ملح وفلفل وشوية قرفة علشان خاطر طعم الفريك أو الرز اللي انت هتحشي بيه يكون طعمه مميز. والحمد لله الوصفة دي ما فيهاش افتكاسات. ومش هقولك حطي وحطي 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 عشان الحمام، لا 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 لا. الفراخ الحمام اللحمة اي تتبيلات ما بتحبش الحاجة كتير عشان تظهري طعم الحاجة اللي انت بتاكليها. هتفضلي تحطي في توابل كتير مش هتستطعمي الحاجة اللي انت بتعمليها. تمام. هنا بقى ايه، كنت انا حاطه الكبد بتاعتي اهو هحطها هتستوي. وهنا بقى كنت قلبت الفريك خد كام تشويحه حلو كده، ولما حسيت ان هو شكشك خلاص بتبتدي تنزلي عليه بكوبايه ميه فقط لا غير. انا مش محتاجه غير ان الفريك ياخد معايا 3/4 يعني لا ربع تسويه، والتلات ارباع يستوي مع الحمام. تمام.
هنا بقى بص، كنت بقول لكم حطيت الفريك بتاعي بعد بقى ما كل واحد خد له معلقتين، حطيت الباقي معايا. بستعمل معلقة بتاعت شاي صغيرة، وبستعمل سكينة عشان لو لقيتي البتاعة بتاعت الزلموكة بتاعت اسمها ايه، المؤخرة بتاعت الحمامية مش مفتوحة أو الفتحة بتاعتها صغيرة، بتوسعيها عشان تدخلي الرجلين. بأمان الله ما تزعلوش مني، أنا ما كانش معايا قلفظات، وكان الشكل بتاع الحشو يعني برضو العين بتاكل قبل الفم، فأنا حبيت إن أنا مظهرش المقطع ده، حقكوا عليا. ما كانش عندي قلفظات واضطريت إن أنا أشتغل بإيديا. فحطيت الحمام بتاعي الفريك بتاعي على الصينية وبردته، ونزلت عليه بالكبد والقوانص، وابتديت ان انا اقسم كمقدار بعيني كده ايه المقدار اللي انا هحطه لكل حمامية. قسمت كل الفريك اللي معايا على 6 حمامات. دي بقى الحمامة اللي اتقطعت انا عملت لها بقى خياطة، يعني انا طلعت اشطر جراحة في الحمام. ومسكتها، رحت ماسكة فتلة وابرة نضاف، وغسلت الابرة كويس جدا جدا جدا، ورحت لضمه الخيط وشطفتها تحت الحنفية قبل ما اشتغل بيها. وابتديت ان انا اخد الرقبة بتاعت الحمامية هنا، لان انتي لو اشتغلتي فيها وحشيتيها هتخرج لك الفريك، وهتفرقع معاكي في التحمير، ومش هيبقى شكلها حلو، وخسرت فردة حمامة. مش هتخرج معاكي في الاوردر. فانا اتفاجئت، فخلاص الوقت ازف عليا، ولسه هقول له هات لي تاني، والوقت كان متاخر، فلازم تتصرفي مع بعد السليق. اول ما تفكي اول غرزه كده وتشديها هتتفك معاكي، وهيكون جوا منها الفريك مع مستوي، فمش هيبقى فيها اي مشكله. هنا الحمام بتاعي عندي بياخد نص ساعة و10 دقايق، لا فوقيه ولا تحتيه. ما تخليش الحماماية تيجي عند الوراك وتتقسم منك وتتقطع، لازم تخليها سليمة زي ما هي كده. انا عندي الفريك بتاعي مستوي شوية صغيرين، يعني الربع بتاع التسوية، والتلات ارباع مع الساعة الا ربع او نص ساعة و10 دقايق اللي انا سويت فيهم. تمام. هنا بقى ببتدي ان انا ابرد الحمام بتاعي، وابتدي اجيب الورق الاطباق اللي هي الالومنيوم، وابتدي بقى ايه، ما ينفعش ان انت ما تلبسيش كلافز، وما ينفعش كمان ان انت تحطي بايديكي، لان خلاص هو استوى وخارج من درجة بخار معينة، لازم ايدك ما تلمسهوش. يعتبر كده انا قربت اخلص الفيديو. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنسونوش في لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. واللي ما اشتركش عند حبيبة ينزل يدوس على زر الاشتراك ويشترك عندي، وان شاء الله هيلاقي كل اللي هو عايزه. يا رب يكون الاوردر عجبكم، وان شاء الله تجربوه معايا، واشوفكم على خير في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله.